السلام عليكم، معكم منذر من قناة Infinity Gaming، واليوم جبنا لكم اللعبة المشهورة ببجي. بصراحة يعني انا هذا اول مرة العب ببجي في حياتي، فاعذروني على كل واللي مع اتيكيت، يعني رجاء انه هو يعطيني support. بصراحة اللعبة جميلة، يعني انا كنت اتمنى اني العبها من زمان. يعجبني الاستراتيجية، تعجبني فكرة اللعبة، من محبين هذا الألعاب، ولكن ما لعبتها من قبل، وهذا أول مرة راح أجرب إني أنا ألعب لعبة الببجي على ال PC طبعا، عشان ما حد يسألني أنت وش قاعد تلعب وش نوع على ال PC يا شباب. يعني أتوقع هذا بيكون أصعب من باقي ال consoles. Alright. فوش المطلوب مني اسوي شباب؟ رجاء اعطوني طريقة اللعبة او طرق اللعبة وطرق الاتيكيت عندكم في ال description في التعليقات. Okay، طبعا هذا انا مثل ما تشوفوا لابس نفس هذا السماعة في راسي. يا سلام عليك، اشوف قلب وجهك حبيبي. ايوه مني. Okay، مش عاوز يلا. Okay، ايوه هلا والله. طبعا هذه هي السفينة العودة. Okay، نحن وين راكبين؟ انا طبعا احب اركب دائما في الشباك، فهل انا جالس في الشباك ولا وين؟ Okay، كيف يعني ننزل؟ اوه، ما حد نازل. Okay، wow، شوف هذا الوحش. Okay، وين ننزل شباب؟ ايه صاحبي نزل. اسمع انت والزميل هين. طبعا انا يعني بجرب اني انزل معاه نشوف هين باغي ينزلنا. هي شو اسمه ذا المنطقة ولدي، شكله ذا يلعب في لعب. ايوه وين راح؟ ولا فاهم هين راح. انا بنزل هنا. تعال هنا يا حبيب يا هو. ايوه حلو. ايوه داخل. اي يا ولد ليش كذا؟ Okay، وش اركض؟ Okay، عسى في شيء. Okay، حصلنا سلاح. Wow. Okay، كيف اطلق؟ وش اسوي؟ احتاج اني اسوي reload. No. طيب كيف؟ ليش ما راضي يطلق؟ اتوقع لان عندي zero ولا وش؟ ولا احتاج اسوي reload يعني. طيب سوي reload يعني. Marking on the map 5 minutes. Okay، اكو شيء ولا ما اكو؟ ما اكو شيء. شنو هذا؟ اتوقع قنبلة. خلينا ندور sniper شباب، ابغى sniper، لعبات sniper. ايش ذا؟ سمنت يا صاحبي. Where are you now؟ هذا شكله منظف المكان. هذا وش؟ فأس. لا لا، ما ابغى الفاس يا حبيبي. كيف؟ هذا يقول لي ماشي مكان ولا ايش؟ Okay، اتوقع نحتاج الى شنطة. ايوه هلا هلا بالعيال. اها كذاك ال reload. ايوه حبيبي، شوفوا هذا اول دروس لعبة الببجي. وإيش هذا level 3؟ هذا شو؟ شباب رجاء اكتبوا لي هذا ويش؟ هذا ويش، طابوق؟ okay هذا ما احتاج. okay اكتبوا لي رجاء وش الاسلحة الممتازة. okay هذا شنو؟ Red Bull. يا اخوي يا زميل، بالله عليك تقول لي شنو الخطة؟ مطلوب منا نروح في ال zone 5 دقايق. خلا خلا خلا، كيف نشوف؟ okay نحن برا. طيب ما في موتر؟ ماشي، عندكم بقاق ولا Raptor؟ والله عجبني صراحة، أحس إن اللعبة كذا يبغى لها اتيكيت. هل ممكن أسوق هذا السيارة ولا ما ممكن؟ شباب كيف؟ هذا ما يستجيب، شكله ما ممكن. حان وقت. أيوه أسمع صوت، أسمع صوت. شباب أتوقع هذا صوت خطواتي. أيوه وين؟ افتح الباب. كيف صاحبي، كيف؟ ما الخطة؟ اوي هذا وش يريد؟ ما فهمت كيف يعني. رشاش، صدق يحتاج اني هذا نفس السلاح؟ اها اذا نفس السلاح فما محتاج، ما بحتاج نفس السلاح. لكن هذا ما في ammo، ف ما مشكلة، بنحصل على الرصاص عاجلا ام عاجلا. هلا والله، وش هذا؟ لا ما احتاج، ما احتاج. طيب وش الخطة شباب؟ انا اتوقع انه نروح ن loot. يا رباه shotgun. ايوه طيب ايوه ايوه اسمع صوت، اديله صوت sniper شباب. زين كيف اذا باغي اركب؟ ايوه كيف؟ كيف يا شباب؟ ما يصير، كيف ذا ما يصير يتحكم؟ يا طيب okay ايوه كذا بدينا نفهم اللعبة شباب. شنو هذا؟ هذا ما يركب في مكانه، وهذا يا ولد شغل نظيف. ايوه هذا وش؟ هذا ممتلكات شخصية. okay الحين فهمت. طيب هذا كيف؟ ما اقدر اشوف على scope يعني؟ يعني اذا كذا تصوب، واذا مرة واحدة حلو. انا مستعد شباب. وين؟ كيف تكبس؟ كبس كبس. ايوه حبيبي شوف كيف، شوف. ايوه وين؟ وين وين؟ انا كذا جاهز. ايوه اركض وانت مكبس، اركض وانت مكبس. وين الصاحب؟ صاحبي حاشا هذا وش؟ هل يسبح هنا؟ ايوه وين؟ اوه ما حد. انتظرني صديقي. ايوه، Red Bull يعطيك جوانح. وش يبغى الفأس؟ شباب اكتبوا لي اذا الفأس يشتغل زين ولا ما يشتغل زين، يعني هل مفيد ولا ما. هذا وش طبخ؟ لا لا، ما بنحتاج نطبخ في هذا. هدهد، حو، anyone here؟ ايوه، خلينا نرتب السلاح. okay، ايوه، هذا هو ايش؟ هذا okay، حلو. Okay، ايوه، اسمع صوت حد. اسمع صوت حد يركض. اطلع، اطلع لي هنا. هذا وش؟ Okay، bullet. ايوه، كذا صح. حصل. الله اكبر، شنو هذا؟ شباب اكتبوا لي هذا السلاح اذا كان ينفع ولا لا. S12K، والله بس من اسمه يبين انه سلاح جامد. طيب، وين ال enemy يعني؟ هذا وش؟ Level 1؟ ما احتاج. الله اكبر، رمح. لا لا، ما بنخلص. حلو، فوق شوية، خلينا نطلع للسطح. ابغى اطلع للسطح. لعبات يعني السطح كذا على sniper. اتوقع هذا حق رشاش. لا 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 يا ذكي. ايوه، reload reload. عابي الثاني، reload. يا رجال، نسيت سالفة ال zone. اركض اركض. اوب، اسرع يا ولد. طيب، ما في سيارة؟ اسمع صوت طلق. طيب، اتوقع احنا جالسين نروح عكس ولا كيف؟ Okay، سوق انت يا حبيبي. هلا والله يا اخي، يشبه شوية لعبة GTA V. طيب، الحين باقي لنا كم شخص؟ 47 شخص. ايوه، اتري يصير تطلق. اوه، هلا والله. شوف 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 شوف، الله يخص بليسك. سوق سيرة كما الوادم. والله عفصنا ذا. شوف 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 الهمج، شوف الهمج. يا طيب، من وين انت؟ اها، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. انا كيف كيف كيف؟ لا، بموت. ايوه، هل هذا ولا هذا؟ شباب، ويش اي واحد؟ هذا اللي يزيد level. Okay، ايوه، هو هذا. طيب، اركض اركض، لم يتبقى الا القليل شباب. صبروا علي. ايوه بصراحة يعني لغاية الآن ما صادفنا أي enemies. أيوه لا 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 لا، في حد جالس يطلق تحت. أيوه اشرب اشرب وتعالج. شوف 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 كيف الاتيكيت شباب. وين الزميل؟ زين انا بعدني جالس اتعب، بعدني. خلاص حبيبي خلاص امشي سيده. ايوه اركض. ايوه لحظة شو؟ احتاج الى recovery. شوف الريد بول يعطيك جوانح. علاج سريع شباب، علاج سريع. ما شاء الله على خشمك، الله اكبر عليك. ايوه هذا ال health ليش كذا صغير؟ يعني هل في اكبر شباب؟ ارجو الافادة. والله شوفوا الكشه، شوفوا الكشه، ايش ذا؟ اتوقع هنا بيكون في loot ولا؟ بس انا بعيد عن صاحبي. او الزميل. هناك في دراجة، اتوقع في حد. اتوقع في حد اكيد، مش ولا بد. اشوف ايه واحد هنا. يا طيب زين ما مشكلة. سريع سريع سريع. انا راح مستحيل مستحيل يمر هذا، اكيد راح افجره. اها hello, anyone here? وين ذا؟ لا يلوت. okay حصلت على بعض الاشياء نفس هذا، اتوقع ليزر ما اعرف ما اعرف ايش فائدته. هلا والله. شوف ذا وين طش. لا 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 جاي zone جاي zone جاي zone يا شباب. ما في دراجات نارية. شوف شوف شوف. ايوه الله عليك، اكنه صوت sniper هذا. okay 36 شخص على قيد الحياة. وين وين وين؟ وين؟ لا يا شيخ وين؟ ايش صار؟ كنا حلوين. لا exit to lobby, exit to lobby. طيب هذا كان حلقتي لليوم في لعبة ببجي. بصراحة يعني بعدني عند الكثير اني انا اتعلمه، ولكن okay اختفى. ولكن لغاية هنا راح انهي حلقتي لهذا اليوم، واتمنى ان انت يعني تعلمني كيف نلعب هذه اللعبة. طيب شباب، اتمنى انك انت استمتعت في هذه اللعبة. لا تنسى تضغط like اذا عجبك الفيديو، اذا ما عجبك الفيديو اضغط like واشترك عشان يوصل لك الحلقات الثانية اللي راح اقدمها من لعبة ببجي. سلام.